Ceremony is about to begin. Let's go. راح يبدي المراسم. We need لازم to get away from here. يطلعون من هاي القرية. Itsuki, I want to see him. I've got to see him. إسكي هذا بالشال الأبيض. Okay، اتسكي هسه انا باعتبار طلعت منه، اتسكي راح يكون بهذا الاتجاه. نخزن. Itsuki. I'd like to meet him once more before the ceremony. It's our fault after all. هاي الساعة جاي تحكي يمكن. ماكو شي هنا. وما يوجد بهم مجرد شبح. هاي ساي شان اقوحة. Come, we're needed at the ceremony. مو هاي حابسينه مدة، فاضطر مدة يخلص منهم يحبسوها. I'm sorry. I'm so sorry. Mayu. If I could help you Sorry. escape, Yae, I'm so maybe then sorry. Mutsuki would forgive me. هاي مو السايد اللي كنت متلبسه بيها. زيرو فيلم ممتاز. ما اقدر اصعد؟ Stale on dusty space where to... Stale شنو قصده بالستيل؟ قديم. No one appears to have come here for a long time. يقولون موتوسوكي ever forgive me، راح يسامحني. Couldn't make him into a butterfly. ها الظاهر اتسوكي من شنق اخوه، لانه هو تو ما خلاه butterfly، يعني ما تمت المراسم صحيحه. I couldn't make us one again، ما قدرت اسوي احنا نتحد مره اخرى، ما قدرت اسويه. هل راح يسامحني؟ خل نشوف والله هاي شنو. أو ما يقول عندي فلوس. ساي. Did I do something wrong؟ سويت شي غلط؟ Wasn't I able to help anyone؟ ما قدرت أساعد أي شخص. Will I ever be forgiven؟ هم راح يسامحوني؟ Okay. ما ابغى red marker that may indicate location of the Pinwheel Crest. ها الاماكن اللي حق بيها ال مثل ما نقول القطعة هاي ال pinwheel طبقة. واحدة بالمقبرة، واحدة بيت اوساكا، واحدة بيت تاكيبانا، واحدة كوروساوا. كوروساوا ماكو بيه، okay. وتاكيبانا كيريو. يقول I heard that Munakata is visiting the village. راح يزور القرية. He's probably here because of that letter I sent him asking him to help Yai and Sai اللي هو أخوه. لا موناكاتا غير واحد. I'm sure that villager are happy to have received a visit from an outsider اللي هو هذا الشخص الظاهر ال outsider الغريب، المدرس أعتقد. To receive visit from outsider they probably see him as a potential kosabi for the shadow ritual. شافوه جاهز للتضحية لأن هاي يسمونه kosabi. I can't allow this happen. ما أقدر أخلي هذا الشيء، يعني لازم أخليه يطلع من هنا. There are other three in the Kiryu, Osaka and Tsushihara houses. Just I thought me to try and escape now that the ceremony is over. Should I be able to get all the crest? ألقاهن لازم. هاي آخر quest مالتي. هاي واحدة من التاكيبانا crest. Okay بقى اوساكا وكيريو وتاكيبانا. بعد ما عندي شي هنا. يلا ميو مايو. اكو شي هنا؟ اي تعال انا اريدكم. ها رجع الثاني. تعاي عافية. عشتيتكم رايحة صارت من عندكم. ممتاز. بس ازدادن ذين الكرات؟ اي والله ازدادن. Go away. هاي حلم حياته تخلي. هذا الصدق من هو داخلي او completely empty فارغ. Stable مال حصنه. مقبرة. هذا يا بيت. ها مال اوساكا. خل افتش تفتش، انا بعد ما اخاف من شيء، يعني كله مسوي max. بس المشكلة مايا وياي. مايا راح تشتعل قلبي. هسه اجيكم انتم والله. ولد اوساكا انا اعلمكم. خلينا نجي هاي الحجية. هاي مستحيل نسوي بيها fatal frame. Nope. على رسلك. ما قصر وياي في من الازرق. خل اقتله النوب شو اسمه. وين هذا الضوء توه؟ قد انا عندي افلام بالله zero films، قد عندي اقوى شيء 11. ممتاز. يلا راح يطلع لنا cutscene. المشكلة ما طلع الشبح، يعني هو صدق شبح بعد شلون ما يطلع. والله لو ما شايفه قبل كان اخترعت خرعه. مايو بس اريدك لا تصيرين وراي، اي لا تصيرين قدامي. على ما علم هاي البيت شلون. اي ما توقعت هاي حاكي حمتها شو اسمه ما شفتها من يا اخي هاي. وخر عن 100 وتتبومه. وين راحت هاي؟ ماتت. صوت طفل، ما كان اكو صوت طفل قبل. خب ما تأذيتي. لازم نتجنب الفيلم اللي يطلع وين بال شو اسمه. Reward lens. يعني يعطينا XP اكثر. ما احتاجه كلش. جاي لكم اسن على والديكم بس طلعوا صبر. ويج اوساكا انا اعلمكم. ها هاي امهم اوساكا. فتش طابق الارض اول مرة. ما قاعد افهم. جاي يصير بالضبط. ما يشبيك انقلبت علي شني؟ لا طلع عمي ويد اخذت غيبتك. والله خلي اكو شي هنا، خلي استكشف. اريد وحوش يطلعوا لي، اريد احصل level. اشباح. واحد من عندهم هنا. شنو ديش الايدين؟ Grasping arms. هاي شايف بالجزء بيتر فيلم 3. نسمع الانغام. خلينا نشوف ال boy شو يقول. No one here، لا أحد هنا. Where everyone، أين الجميع؟ Left me here، يعني نسوني هنا. Alone، وحيدا. Forever، إلى الأبد. Forever. وخي ويش وخي، هاي ايدين بعتهن. ماكو شي هنا. هسه نشوف الطابق الفوق. كنا راح اقاتلهم. وخي خايب وخي. هاي البنية، هاي ثلاثة مصورتهم. Nope. اسمع صوتها بالله. It's dark here. أمن خائفة. I hope somebody finds me soon. هاي ذاك الواحد اللي قتل. طيب شلون مات؟ I'm scared, really scared. من صارت يعني على القرية. خطية على البنات، يعني ثلاثتهم. وهاي amethyst منها. اوه هاي تو. وخري خايبة. والله شدة هاي البيت. كنا باب ها هو فلش. ها مكان ما رحت لي. لا رحت لي. اذا الغرفة دي هي جوا وقعت اليوم بيها. باب ابو طلاقتين هنا ما هو نفسه. هنا قاتل يمكن. هسه انا ما اطوت ما قالوا لي. وش وجه طفلة قد تحملين دك؟ والله دوخني. اخ عنها. يابا مين مايو انا ما معايزك في دوحك. بي لا هسه انا حيبيك حيبوحي. تعال مات هذا. كل ما مات خرب حظك والله. وين over here؟ هنا هنا. بلكي مات هذا. لا بعد. تعال يم اي تعال لا تروح ذيك، تعال. مات. بقت البنية. اي تعال. خليه يطبق بيش fatal frame. اوه تحولت. هاي مال Fatal Frame صعبة. ها البيون عندهم. هاي بيت ما شفته والله. Can I investigate? Photon. يعني يقول هي cover in dust، ما حد موجود عليه بعد. ليش الظاهر؟ Dust under the foot كنا that he recently، يعني اكو واحد تو جابها، خاف منو هذول الجهال اشباح. بس شنو قصدي futon؟ جودرية يعني؟ Quilted mattress ايه. ياباني مبطن ايه، يعني شلون جودرية؟ ممتاز والنعم منكم. Motionless ما عندها مشاعر. وينها هاي؟ اريد اشوفها. Motionless woman هاي وينها؟ اريد اقاتلها. يا بوخ انت رحمة ربك. هسه اوساكا جا خط جوا بيت اوساكا، هي وجاها قطعناها عليهم. بعد بيت كوريو وتاكيبانا. لا قلنا وين يا بطاير انا. هاكذا جاي اسوي على مود نقدش بعدين. We're out of time. Hey. هاي بيت بي شو اسمه؟ اي هذا مال كيريو. ما ادخل هنا لازم. ما يصير يشوف فيلم، اذا اشوف فيلم ما اطلع النهاية اللي اريدها. بس وين رحتي؟ شفتك. كيمونو وين خليتها؟ خراب اهلك، اعطينا صبر. اي هنا خلي حضر لك. كم عندي اخضر؟ لا تبكي. هاي اللعابة مو حقيقية. سوي ما ادري مطور انا، خليها كذا level max. لا ما لحقت، مكانك صغير. يمكن اقدر افتح الباب مو؟ اي اقدر افتحه، لان مكان صغير وما اقاتل من هنا. عوفك من ما يولك. يا يمكن الأصلية. بعد قلبي ما جيت أعدل عليه حرامات. داخل تروح لاي لو هاي. تعاي خلي اسوي بيش fatal frame. يا قوي ويا يمك. شنو صار شي؟ حرامات والله تأذية، شلون fatal frame صامتا بي. لم متطور بعد. وين بعد؟ خير من الله. اريد هاي مرقبة تطلع لي، وينها؟ مشتاق لها. وينك مرقبة؟ تعاي. عرف؟ طينا ام السلايم. I fell. It was just me. Just me. Just me. That time. ذكريات. Both fallen together. Whatever happens, we'll always be together. ايه بس صير عاقله وامشي وايد. We've always promised. قلنا هذا مسدود مو؟ لا هذا مكان رجعنا منه. ام رقبة وينك ولدك؟ هسه هذا الباب المفروض ما اشوفه. هذا الباب ما فتحه. ما قاعد افهم وين هذا. درج؟ جنب. ها اقول ليش انكسرت رقبتها؟ قمت من هنا وكسرت رقبتها. هاي خطيه. We're out of time. يعني بيت ما تخلي. قلت عمري بيت ما عرفت تخلي. يعني هسه ما اقدر اصعد فوق، ما اقدر اروح ذاك البيت. ماكو فايدة. منين طاحت؟ من هي وقعت. كيريو يمكن جاي واقع. لا ماكو مكان انزل بيه بالله. اكو درج بس ما اقصدك. اوه علي شنو ما تقدر زرقك الدفرة. نعم. هذا شفناه، وهذا الباب ليش مسدود؟ بس اللي افتهم. نشوف شفنا هذا البيت مسدود. اذا ما عندي شي بعد، اروح للمقبرة. ثانيا بعد ما عندي شيء. يلا ايش بطاقتك؟ هاي بيتها ما قدرت افتح منه؟ نخزن. حياكم الله اخواني. نخزن blocks ثاني كل شي يصير. خاف هذا مشهد. هسه احنا رحنا لاوساكا ورحنا كيريو. تاكيبانا الظاهر ما بي يعني هذا البنويط. لو حصلته قبل لا اطلع، حصلته قبل لا اطلع من شو اسمه حصل انا. اي راح يصير ال festivals. هذول اشباح. ليش avoid؟ اريد اقتلهم يابا، اريد احصل منهم. بس شلون وين اروح؟ لا هذا مال شو اسمه ماكو شي بيمه. هاي بيت اوساكا، مو بيت اوساكا؟ انا مشتبه. كيريو؟ Okay. It's starting. يلا مشينا. هسه قاعد اروح لل tree لو ال shrine؟ هاي ال tree. We've got to slow down. My leg. عدو ام صديق؟ روح لل altar، كيرا altar، ما ايش اسمه، نسيت اسمه. اكو عندنا هناك شي، تعاي. يا بت عفت طاير خو ما طاير. Mia, my leg, it's really hurting. هسه بس نطلع نجبر لك اياه، لا تخافين. هذا ال surveyor. قبل بين ما راح قاتل لي واحد هنا. خلي استكشف أول مرة. يقول I found a map that indicates the location of the deep path while I was browsing through some ancient tombs. يقول من طلعت افتش بالقبور القديمة لقيت طريق، خريطة توديني الطريق الصحيح لل deep path، اعتقد قصدي الهروب. It will be able to be an underground cave، هو كهف تحت الارض، used for ceremony، يستخدم للمراسم والطقوس، but the map was very old، قديمة وما اقدر اقراها كلها، وكذلك تأشر لي عن اماكن بهذه القرية. المدخل لهذه القرية، المخرج من هاي القرية هو قريب على ال shrine او المعبد هذا اللي قرية قديمة كلش. قال لي حظ روحي انا راح اقاتل لي شبح ال priest، high priest اللي هو القس الكبير. هذا ال talisman قال عليه. شجرة لو المهرب الهربة من شو اسمه. شجرة، okay. شو عجب ما طلع لي. متى قدرت يطلع لي هذا ال priest؟ حياك الله. فاجأتك مو؟ رجعينا، تعال رجعينا. هذا مو هنا قاتله، ايش قاعد يقلب هذا؟ له fatal frame. Okay. You accept your fate. انت accept your fate. لا. خلينا نشوف والله good. هاي يمكن مال توأم. كده أول مرة صارت عندي فلوس. راقي ما ظل شيء. Radio glowing yellow. شو يقول بالله؟ Killed her، قتلتها. هاي ال price يمكن I can't bring her back. على التوأم يمكن على الساي ما اقدر ارجعها بعد. Oh one wasn't good، لم تكن جيدة. We should يجب have let ساي escape. لا المفروض خليها تهرب همينة. هاي يمكن من قتلوا وتحولت عليهم. شو اسمه والله هيك يصير. جاوبوا يجوز طلعين من السجن لو شاهدين، ولو هي المفروض هاي القرية هنا هاي تصير. Accept your fate. مو تدلل، انت ما تشبع، اكثر واحد مسحول انت. ما صارت عدل. وين راح؟ Death Beat؟ رحم الله والديك. ايش خايفه؟ مات ترى، مات عافية. عاشت ايدك هواي طورنا هذا. Upgrade 42,000 ممتاز. قصان بالله ممتاز. 3 ب3 ب3 10. Mayu, are you okay? I'm sorry. خليها ترتاح. انا حصلت ثلاثة، الرابع قابل المقبرة. لحظة. يقول the village ceremony اللي هو طقوس او مراسيم is close لمال القرية، close linked to idea of twins، اللي هي مربوطة بعلاقتها بال twin او التوأم. And to be aware that the recent edict to consider، لحظة ما اغسلكم. مرسوم the recent edict، شنو قصدي مرسوم؟ امر عال، يعني امر. Recent edict to consider the first born twin the older has not reached these parts. ما وصل هذا الأجزاء، شنو قصده؟ Indeed the very idea was met with snorts of derision. خلي شنو هذا أصلا؟ شخير، ثغرة، تذمر. Okay، derision، سخرية، يعني شنو مثل ما نقول ذم، سخرية. تذمر من السخرية. Okay، when I spoke to the local priest about it، يعني شلون طري تذمر او سخرية. Then they about they maintained that their custom had always been the same، لازم نفس الشيء يبقى and always ما يتغيرن. The one who is born last is the older، أول وحدة هي الأولى هو اللي تعتبر الأكبر، لازم تقتل الأصغر منها. هذاك الجزء داخل الصورة. شو الصورة عليها؟ هاي مو اخذ لها صورة، اعرف شو يطلع لي، تطلع لي مرقبة. شو السالفة؟ اعطونا صبر. ياو. خلينا نسمع بالله شنو هذا، ايش بيه؟ Not in time، ليس في الوقت. Maybe one will do، ربما أحد سوف يفعل. Hurry، اسرع. For the village، من أجل القرية. Do it ourselves، نقوم بها نحن. Her، هي. Kill her، اقتلها. Kill her. طبعا المفروض يطلع الصوت، بس صاير glitch باللعبة من ورا المحاكي. ما ارتاحت له والله، من البداية ما ارتاحت له. هلا صار قد 12. اكو واحد يمكن بالطريق شفته مدري وين ذاك، شلون اوصل له ذاك؟ خليك اكتب دوري هنا من ساعة، خاف تروح. وينكم؟ تعالوا انت اهل الشعلات. هسه نقاتل هاي. عفوا. I can make something out in the photograph. جاي يشوف. حياك الله يا مرحبا. لا يلا ابتعد. قاعد يقول help me. صايرة قوية وليش؟ ما جاي يصير fatal frame ليش؟ اكيد قاعد تحولين عليه، متاكد. Please wait. اعطينا صبر. ما لحقت. باي، راحت. ادري help me تجيني بهالصورة هاي. هسه حتى اذا واحد يساعد شنو يبطل؟ يا يبطل واذا ظل عدل. او هاي خليه ازرق اعتقد. ايه شت. ها ما سويتها، ما صارت عدل. هسه هاي خليها هيجي. ما صارت. الاصفر بس هنا، هاي لازم صفر. والازرق عندنا شنو؟ Okay. صارت. لا زين، هاي خضرة المفروض تصير. هاي صار. حمرة صفرة. تمام. Cave ال underground اشتغل، فتحت البوابة مالته. هسه هاي نهايتين، نهاية ما اقدر هنا اعوفها واشرد، راح ما راح تنخبط من عندي. يلا مايا قومي. Mayu. Whatever you do, I will forgive you. مشيون عم الله عايش، بس طلعيني من هالقرية. Try to stand. It's time for us to go home. هسه نوصل للشابتر الأخير. هذا We have to get out of this village. Village. هذا خليه على غيوم كافي.